باي باي. انت عايز ايه؟ انت عايز ايه؟ عايز ايه؟ كوكيز. حاضر. كوكيز يلا نروح نعملها. يلا يا صفيان قلب معايا. يلا قلب معايا. يلا ايوه ايوه. يا حبيبي لا حبيبي نو. لا حبيبي حبيبي. سيب ايده. قلب معايا كده كده. ايوه كده. سيب ايده. سيب ايده ازاي بس؟ اسيب ايده ازاي؟ سيب نو ازاي؟ نو ازاي؟ نو ازاي؟ انا سيب. لا مش هسيب. سيب. مش هسيب له. ايوه كده. انت واحده وانا واحده. كويس. قلب كويس. برافو. يا صفصف مامتك هتيجي تموتنا. بصي الشورت. صفصف اعمل كده. يلا برافو برافو صفصف. لا نعمل كده كوره. لا يا صفصف لا لا يا خراش. هنستحمى. طبعا هنستحمى والشوز هيستحمى والبنطلون هيستحمى وصفصف هيستحمى. وصفصف هيستحمى وانا هستحمى. خدي صفصف على الحمام. يلا يلا. نبدأ نطلع الكوكيز. يلا. ايه ده؟ ايه برافو صفصف. بابا. ثانك يو. باي باي.